السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فضلا وليس أمرا، ادعمونا بالإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة. كيف علاقتك كابتن مع زملائك اللاعبين في المنتخب المغربي؟ وهو في الحقيقة يعني أنا أشوف كثير من الإعلام يتكلمون على أنه حمد الله له علاقة مو حلوة مع اللعيبة حق المنتخب، وهذا شيء يعني بالعكس. يعني أكثر من 60 إلى 70% من اللعيبة حق المنتخب عندي معهم تواصل شبه مستمر وشبه يومي، ودائما ما نتكلم ودائما ما نلتقي ودائما ما عندنا علاقة ممتازة، والحمد لله يعني علاقتي مع جميع اللعيبة حلوة يعني وممتازة. في 2019 كابتن عبد الرزاق انت غادرت معسكر المنتخب المغربي من 3 سنوات تقريبا. ليش غادرت معسكر المنتخب في 2019؟ هذه هي النقطة على كما يقال نقطة التحول في مشوار عبد الرزاق حمد الله مع اليوث الأطلسي. في الحقيقة يعني هذه النقطة يعني مش تحول فقط مع أسود الأطلس، لكن أنا أعتبرها يعني نقطة سوداء في حياتي الكروية وفي مسيرتي الكروية، على غرار يعني الأسباب. لكن أنا شخصيا أعتقد أنه كان مفروض ما أسوي هذا الغلط حقيقة، لكن أعتقد في تلك اللحظة يعني سويت هذا الغلط عن دون قصد. لم أفكر يعني على عواقبه، وبالعكس أنا أخذت عواقب يعني بالنسبة لي أنا كلاعب كرة قدم وخيمة أنه تبعد من المنتخب 3 سنوات، فهذا في حد ذاته عقاب لذلك الخطأ. لكن كما قلت في أول مرة يعني شكرت الجمهور المغربي على وقفتهم معايا. أبغى أعتذر لهم مرة أخرى وأعتذر لأي مسؤول على هذا الخطأ اللي سويته. شوف، هو معروف أن عبد الرزاق حمد الله مش بسهولة يعتذر أو يتراجع، بس واضح أنك أنت تشعر يعني بالحنين لخدمة بلدك وللقميص الوطني. واضح بعد أنك أنت في راسك حاجة في كأس العالم، يعني أنت ناوي تخدم بلدك في كأس العالم بشكل غير مسبوق، وهذا اللي أدى أنه حمد الله يقرر يفتح صفحة جديدة مع الجميع. هل أنا يعني قرأت ما في مكنونك بشكل صحيح؟ تقريبا، لكن أنا مش مو بسهولة أني أعتذر. بالعكس في حياتي كلها، يعني حياتي الخاصة أو حياتي المهنية أو حياتي يعني إذا سويت خطأ أعتذر للشخص اللي سويت له الخطأ. فما بالك أنك تسوي الغلط يعني مع ناس يحبوك يعني زي الجمهور المغربي، وفي الأخير يعني المنتخب الوطني يبقى الأب الروحي لأي لاعب مغربي. صحيح. فأكيد يعني لا مثل جميع اللاعبين المغاربة يحلمون أنهم يلعبون كأس العالم، والحمد لله يعني فتحت صفحة جديدة. في أول اتصال كان مع المدرب وليد الركراكي، يعني كما كان قال لي أنه إحنا الحين في صفحة جديدة، ومن ذاك اليوم أنا في صفحة جديدة مع المنتخب. يعني لم يكتب لي أني أكون معهم في آخر معسكر، وأتمنى إن شاء الله إذا اختارني المدرب أن أكون معهم في كأس العالم فراح أكون معهم إن شاء الله. وإن شاء الله إذا كنت معهم راح أعطي كل ما عندي وأكثر. إذا ما كنت معهم فراح أكون أول مشجع للمنتخب الوطني. طيب، بعيدا عن موضوع اختيارك يظل هو قرار الجهاز الفني في المنتخب المغربي، لكن لو فرضنا تم اختيارك، طموحاتك الشخصية لمنتخب بلادك في المونديال، وإيش شايف حظوظ المنتخب المغربي؟ نتمنى إن شاء الله أني أكون معهم. وبالنسبة لي أنا فأعتقد أنه المنتخب المغربي منتخب قوي،
أكيد أنه إحنا في مجموعة قوية بعد، لكن اللعيبة اللي موجودين في المنتخب فهم يلعبون في مستويات عالية، ولعيبة يعني محترفين، وإن شاء الله نتمنى من الله سبحانه وتعالى أنه يسهل أمرنا في هذه المجموعة، وأكيد بمساعدة الجمهور المغربي والجمهور العربي يعني ممكن إن شاء الله أنه المنتخب المغربي يتأهل للدور الثاني إن شاء الله. أنت في رأيك أجمل نسخة كانت للمنتخب المغربي في كأس العالم كانت أي جيل؟ وأنا ما أتذكر كثير أكون صريح معك، لكن اللي أسمع واللي أعرف أنه نسخة 1986 اللي تأهلوا للدور الثاني يمكن، ولا في المكسيك ربع، ولا ما أتذكر بالكثير، لكن بالنسبة لي أنا يعني أشوف أنه نسخة 1998 اللي حضرتها وشفت بعد المباريات، فكان المنتخب بالنسبة لي ممتع، وخانوا الحظ أنه ما تأهل. شكرا لكم على الزيارة والمشاهدة، لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، والسلام عليكم.